السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم اليوم. درت واحد الطواجن صوتو، وجيت باش ندي فليفله عزيزه عليا باش نديرها. شفتوها تبارك الله كي حمراء هانتوما، كيفاه عزيزه عليا. تنديرها فوق الطاجين تتجي بنينه، كيجي الطاجين لذيذ سبحان الله العظيم. هانتوما شفتو كيجي لذيذ وزوين. ايوا جيت قلت مالي ما نقولها للمشاهدين. هانتوما راه ديريها غير في هذاك اللي بغى يزرع يديرها غير في هكا بحال ديرها انا في حبق ها هو. واللهم بارك هي دارت وتدير داك الطويجين. كندير داك الطويجين يجيو واعر. هانتوما تجي زوينه في البيتزا، بغا يدير بيتزا تجي واعره، تجي فيها واحد البنه ما نقولش لكم عليها كي دايره. تجي زوينه في البيتزا وتجي زوينه في الطاجين، ما نقولش لكم حتى في هذاك خبز معمر ولا مسمن ولا مطلع معمر ولا هو تجي فيه، ما نقولش لكم عليه. تجي زوينه وزيد تاع الحوت تاعو سبحان الله. تما الحاجه اللي تجي فيها واعره. ايوا جيت وانا لقيتهم نشفوها. شتي مسكينه بداو كيدبالو شتو، وانا نقول بلاتي بلا نسقيهم. هانتوما تبارك الله. هذا الفلفل، ها هي الفلفل، ها هي نكبر لكم الصوره باش تشوفوها. هانتوما شتو، قلت بلاتي نوري المشاهدين. هيا شوفوا الفلفل. هانتوما الفلفل، هانتوما تبارك الله. هو مسكين راه عطش. قلت بلاتي تنسقيها حيت هاد الريح تيدير هادي عطشها مزيان، تتولي عطشانه تينشف. قلت بلاتي نسقيهم. هانتوما نوريكم كيفاش نسقي بحال هكا. نسقيوها بشوي بشوي، ها ما نخلطوش نكبو عليهم الماء مره واحده. نسقيوها بشويه بشويه حتى تمشي هذيك الماء تشرب. الا جينا نكبو عليهم دغيا تعمر وما غاديش يشرب مزيان. غادي نكبو عليهم ويمشي الماء هكا. قلنا علاش ما نديروهم، شوف البرد سمحوا لي راه البرد، علاش ما نديروهمش نديرو لهم هكا. شوف سبحان الله العظيم حتى يشرب الماء. نكبو تاني في هذه. ها هي السطل نسقي بحال هكا وتنخلي حتى يشرب الماء. ملي يشرب عاد ندير الاخر باش ما لاصق دينا الماء يعمر علينا هذاك وصافي ما غاديش يبدا. نتوما شوفوا سبحان الله. شتو عزيز معيط الحقيقات سبحان الله العظيم. هاد الفلفل عزيز عليا. ماشي المنظر ديالها زوين بزاف. وملي تنخرج تنبقى نشوفها. هانتوما الماء تزاد بشوي بشوي، وملي تنخرج وانا تنشوف فيها كتعجبني بزاف. هانتوما وراه ماشي انا غير الفلفل اللي زارعه. هانتوما دايره هاد اللولو راه مزيانه داك بين الصباع اللي فيه ديك الصدفيه، راه مزيان. داك الباب ديالها يحيدها ويديرها عليهم سبحان الله العظيم. مزيانه للشعر ومزيانه للصدفيه. ايوا هادشي اللي نقول لكم. دايره مخينزه حتى هي. ها هي كانت فيه السخانه ولا شي حاجه تنديروها به. ايوا الله يشافي الجميع، الله يداوي الجميع. ايوا انا جيت ندير الفليفله. انا وليت جالسه. هانتوما دايره لافوكا تبارك الله اللهم بارك. عندي واحد القرعه هي زرعتها معاها مشات لي القرعه راه سارها لي. هادي راه لافوكا. هانتوما شويه
نديرو هاد الفلافل. ها اللي بغى الفلفل ها نتوما. تبارك الله. وتنقلع فيها كنديرها تتعجبني في الحوت، كتعجبني بنتها انا تنديرها في الحوت تجي زوينه، تجي غزاله. هذا تا هو درت فيه هذاك، هذا سقيته البارح صافي شوي. هذا درت فيه النعناع، ها هو تينوض تبارك الله. هذا راه دايره فيه داك سكينجبير، ها هو راه تينوض، ها هو راه تينوض، ها هو شويه بشويه. فلافل تشوفها تبارك الله تحقرها، ولكن تبارك الله شوف الفلفله اللي دايرها تبارك الله. هانت كتعجبني انا، المنظر ديالها زويون وغزال. نعاودو نجيو لهادي نخويو عليها الماء، حيت ها هي شرات، خصنا نبقاو نخويو عليهم الماء بشوي بشوي. الزريدة تاعتي ها هي، الفلفل انا وريته لكم، سقيت معاكم تشوفوا كيفاش تسقي. نشوفوا تاني، نشوفوا واحد شويه النعناع زرعته هنا، شوفوا كي ولا، تشوفوا معايا. هادشي ما ناضتش، هادي ما ناضتش نحيدوها. النعناع ها هو ديالنا، ها هو تبارك، ها هو بدا ينوض، ها هي شوفوا، ها هو النعناع، ها هو. هذا زرعتو هكاك، هذا زرعتي الجدوره فيه، ها الجدوره ها هو بدا ينوض، ها هو بدا ينوض. هذا تاع الجديرات اللي زرعت فيه الجدوره بدا ينوض، تا هو نسقيه شويه هانتوما. ايوا عطيولي النعناع، مرحبا بكم. النعناع هانتوما درتو في بانيو، عزيز عليا المناظر خلابه. غيولي فيه ان شاء الله تعقلوا عليه، غيولي فيه واحد المنظر واعر. شوفوا النعناع كيطلع تبارك الله فيه. حيت ماشي معروف النعناع، شي كيقول لي قامه، هذه لي قامه، ماشي كيقول لها النعناع، شي كيقول لها لي قامه. شي راه زوين بزاف، تيونسنا وتنونسو. نسقيو هاد الكرمه تبارك الله. هانتوما هاد الكرمه راه من داك الكرم اللي كيدير الباكور 2 مرات في العام. ها هي دركا، ها هي بدات تفنن، ها هي بدات دير التفنين ديالها، باش غادي تبدا تعاود تاني دير تاني النجيه الثانيه تاني داك الباكور تاني. هذا كيولي الكرموس تاع المسلمين. نسقيوها هاد السالمية، ها هي تبارك الله. شوفوا تنسقيها طلعات الفوق. درت شويه اليازير، عزيز عليا تنديرو في النصيب، تنديرو في النصيب. السالمية تا هي راه زوينه، تجي زوينه فتاي. ايوا هادشي اللي بغيت نشارك معاكم هو هذا. الحبق تا هو راه زوين، شحال من حاجه، ها هو. ودابا غادي نديو الفلفله ديالنا ونمشيو للطاجين، ان شاء الله. ها هي انا كنديرها بوحيده بوحيده، ها هي كتجي بنينه وزوينه. هانتوما نمشيو نشوفو الطاجين ديالنا. بسم الله. هاد الطاجين ديالنا ها هو، نغسلوه بعدا هادي حتى نغسلوها. ها هي نديروها هنا، غسلناها، بعد ما غسلناها نديروها هنايا باش تعطينا
واحد البنة زوينة. ها نتوما، ها هي شفتوها، ها هي. ايوا دابا نسدو على الطاجين ديالنا وغادي نمشيو نرجعو ثاني نشوفو شي نديرها من هنا لهنا. ها هو هاد الطابية تأتي تاع الثلاثة. نوريكم واحد الردية باقا حدايا، اللي بغا يجيبني حدايا ولا يشري حدايا. ها هي، ها زوينة. هاد الدار تا هي، هاد الدار حدانا. ها هي هنا حدانا حد، هنا قدامنا الباركين كما تشوفوا. ها هو هانتوما، هادوك هما الجيران ديالنا، هما تما قدامنا تشوفوا. داكشي زوين، غزال. هاد السيد دازو مبغاش نسجلو نصورو. الفيروز هانتوما كيما وريتكم، هانتوما هادشي راه زوين. هانتوما هذا كاين، هذا حدانا هنا داك الشجر تاع الزنبوع. ها هو نوريكم الزنبوع تشوفوا. هذا تنديرو في الزيتون. ها هو كاين هذا الزنبوع، ها هو هذا هو اللي قلت لكم تنديروه في الزنبوع، هادي نديروه في الزيتون. ها هو دير واحد الجيران ديالنا عزاز علينا بزاف، الله يحفظهم لينا. ها هما راه زوين هذا بزاف. هذا الزنبوع مزيان الدجاج، تغسل به الدجاج وتنديروه في الزيتون. كيجي الزيتون تيجي لذيذ بزاف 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 بزاف، تيجي غزال. هانتو شوفوا واش كيبان ولا ما تيبانش. معرفتش واش تيبان ولا لا، معرفتش واش تيبان ولا ما تيبانش. هما بعدا واحد الحداث هنا. هما هاد الشديدة بعدا بانت ليا. هانتوما راه غزال بزاف. هاد الزنبوع راه زوين في الدجاج. ها هو شوفوا، زوين في الدجاج وزوين في الزيتون. تغسل به الدجاج ماشي طيب به، غير تغسل به، ما تيخليش فيه شي حس شي ريوق ولا شي حاجه. ها هو كي كتشوفوا. شفتوا راه زوين بزاف. هذوك اللي يشوف هاد الشجره يقول لك لا، هاد الشجره راه صالحه، راه صالحه، راه زوين بزاف. هذا راه زوين. هذا هو اللي كيديروا منه الزهر، داك الورد ديالو تيديروا فيه الزهر، هو اللي كيديروا منه الزهر في الورد. وهذا يديروا فيه العصير ديال هذاك، تيجي فاتي زوين، تيجي في شحال من حاجه زوين. ايوا دابا راه شاركت معكم هذا الشيء، اسمحوا لينا بزاف، الله يحفظكم. هانتوما ايوا دابا بقى المشاهدين نقول لكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. الله يحفظكم، الله يحفظكم لينا ويحفظنا لكم يا رب العالمين. هانتوما راه كيما وريتكم، راه تايبان. ها هو راه الزنبوع ديروا منه، راه زوين بزاف، راه غزال بزاف. يا بالصحة والراحة، الله يحفظكم.